سلام كبيداتي، اش اخباركم؟ درت مفاجاة لزوجي قرة عيني. اليوم عيد ميلاد ديالو. المهم خلعته واحد الخلعة على الدخلة ما به ما عليه. اجيو تشوفوا اشنو وجدت ليه. هنا درت جوج بيضات، درت 5 المعالق ديال السنيده، غادي نضربهم بال mixeur مزيان. شوفوا كيفاش ولا القوام من بعد ما طربته، راه ولا بيض. دابا غادي نزيد الزيت، غادي نزيد 5 المعالق ديال الزيت، 5 المعالق تاع الحليب. من بعد ما ضفت الزيت والحليب طربته، غادي نضيف 5 المعالق ديال الدقيق وغادي نضيف 3 المعالق تاع الكاكاو. هنايا خمارة، غادي نضيف غير النص ديال هاد الخماره اللي من فئة 15 غرام. الخليط درتو هنايا في ال moule، غادي ندخلو يطيب. وانا دخلتها طيب في الفران على 180 درجه سخن. الفران كتدخلوا ليه وهو بارد باش يسخن. نتلاقاو ملي طيب الجينواز. وهنا غادي نطرب ال crème chantilly، غادي ندير معاها كاس تاع الحليب. من بعد ما طلعت الكريمة غادي نزيد ليها هاد فيلادلفيا، او نتوما اي كيسو عندكم تقدروا تزيدوه، يكون كريمي تزيدوه. انا درت هاد العلبة ديال الجبن كاملة، غادي نطرب الكل وغادي نعاود نتلاقى معكم. ها هي الجينواز ديالنا، راه دغيا تطيب، بالزربه تطيب وكتجي خفيفة. ها هي، شوف كيفاش كتجي. ها هي، شوف كيفاش كتجي طالعه. هنا راه غير خشيت الموس باش نشوفها واش طابت. راه دغيا كطيب وكتجي خفيفة بلا ما تحتاجوا انكم تسقيوها ولا والو. شوفوا انا قسمتها، شوفوا كيفاش كتجي. قسمتها على جوج، غندير غير جوج طبقات، كتجي خفيفة ورائعة بزاف. هنا غنبدا نزين في الطاطا ديالي. المهم هذاك الوجه الفوقاني حطيته هو هنا لتحت، ما سقيتها لا حتى حاجة حيت اصلا هي خفيفة بزاف ما تحتاج انني نسقيها. غادي نحاول ندير فيها شوية تاع الكركاع، راجلي عزيز عليه الكركاع، داكشي علاش غندير ليه الكركاع. ودرت شوية ديال الصوص ديال الكراميل حيت كتجي مع الكركاع زوينة. من بعد ما غلفته، المهم راه ما عنديش انا ال matériel باش يعني نفينيه مزيان، ولكن المهم هو المشاركة. مازال غادي نزيد ليه شي حوايج وغادي يتقاد ان شاء الله. وهذه هي الطرطه اللي صايبت معاكم، ساهله ماهله. المهم المشكلة اللي وقعت ليا هو انني كبيت الشوكولاط هنا وكان باقي شوية دافي، داكشي علاش ساح ليا من هنا، كان عليا نخليه شوية حتى يبرد. المهم ها هي كيفاش زوقتها، ساهله ماهله، انك تصاوبيها غير في الدار بلا ما تحتاجي انك تشري تطلع غالية. هذه ساهله ماهله ما فيهاش مقادير بزاف وبنينه، كتجي بنينه. المهم هذه هي الطرطه اللي صايبت معكم. ها هي انا درت فيها الشميعات، شوفوا كيفاش جات. وهذا هو الحوت البنات اللي مشيت تقديت. المهم غادي نغسلو دابا، راجلي تيعجبو الحوت بزاف وغادي ندير ليه شي لاطه ديال الحوت. هذه راه الدورادة بالجوجات، غادي ندير ليه شي طاوه ديال الحوت في الفران. وهنا كبيداتي غادي نوجد الشرموله ديال الحوت. من بعد ما غسلته غادي ندير الربيع كما تتشوفوا، شوية ديال الربيع ضروري، الحوت راه العز ديال الحوت هو الربيع. غندير مليحة، غندير شوية ديال البزار، شوية ديال الخرقوم، شوية ديال السودانية. الكمون والهريسه. عرفتي الهريسه كتجي في الحوت واعرة. غادي ندير الحامض، عصير تاع الحامض، وغادي ندير شوية ديال الزيت البلدية. غادي نفلح الحوت باش تدخل لي هذيك شرموله ويجي بنين. وغادي ندخل ليه شرموله فدوك الفليحات اللي فلحتو، وغادي ندير ليه حتى لداخل. عرفتي راه جا بنين ما نقول لكمش. غادي نشرملو، غادي ندير معاه غير بطيطات وشوية ديال المطيشه. ما غاديش ندير الخضرة بزاف، غندير غير شي حاجة اللي خفيفة ظريفة. قطعتهم دوائر، درتهم في هاد الصحن هذا. وهذيك شرموله اللي بقات ليا زدت عليها واحد شوية ديال الماء وكبيتها من الفوق مع شوية ديال الزيت. هاني وجدت الطبلة. المهم هادو هما الشميعات حتى يقرب يجي راجلي، وعاد باش غادي نديرهم في الطرطه. هذا هو ال cadeau اللي شريت ليه. هانتوما حطيت هاد الحليوات، قديت الطبلة. هانتوما هداك الشيء غير خفيف ظريف. هانتوما درت هاد النفيفيخات. هادو على شكل قلوبه. Açmıyor yavrucuğum. حلوة سنة حلوة سنة حلوة يا جميل. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. سنة حلوة يا جميل. يلا تشمع طيب. برافو. Cadeau ديالي. İyisin benim. Tatlım iyisin benim. Ay, bir tanem tatlı yavrum benim. Kuzum benim. Tatlım iyisin benim.